سامعيني كويس؟ طب يلا بقى. في مصطلح اسمه كيليو دارلينز، او بالعربي كده زي ما بنقول الايد اللي بتوجعك اقطعها. يعني مثلا لو القميص اللي بتحبه هيخليك تتاخر عن الشغل علشان تكويه، خلاص مش لازم تلبسه. لو الاكله اللي بتحبها هتوجع لك معدتك، بلاش تاكلها. لو تليفونك اللي بتحبه هيلهيك ويشغلك عن اولوياتك، استغنى عنه لفتره وما تتمسكش بيه. القصد من الموضوع في مرحله في حياتك ولحظه بيومك لازم تعرف فيها تستغنى عن الاشياء بغض النظر عن تعلقك وتمسكك بيها، ومهما كنت بتحبها ومتصور انك مش هتقدر تعيش من غيرها، بس هتتفاجئ انك قدرت تعيش من غيرها. صح، هتزعل وتتألم في البداية وهتتضايق، بس هتقدر تعيش من غيرها بشكل طبيعي وأقل من الطبيعي. اتعلم تقدر تستغنى عن أحب الأشياء إلى قلبك لو بتأذيك وبتشغلك عن أهدافك وأولويات حياتك. القصة مش قصة تليفون أو أكلة أو قميص، لا، القصة أعمق من كده بكتير. حياتك مليانة قرارات مؤجلة لازم تاخدها، وقرارات مصيرية بتهرب منها لأننا مش قادرين نقنع نفسنا إننا نقدر نستغنى عن كذا وكذا وكذا، أو حتى أشخاص بنوهم نفسنا إنهم محتاجين لنا، ودايما بنحط لهم أعذار وبنديلهم فرص لأننا خايفين نستغنى عنهم. بس الإمتى لازم نرخي قبضة إيدينا عن أشياء اتعودنا نتمسك بيها حتى تستمر الحياة ونقدر نشوف الأحلى. So kill your darlings. دايما في 3 طرق لاتخاذ أي قرار أو حل أي مشكلة: الطريقة الغلط، الطريقة الصح، طريقتك انت الخاصة بيك انت. وفر عمرك في اتخاذ قراراتك بنفسك علشان تستمتع بقراراتك. لو كان القرار غلط او صح ما تندمش، طبيعي، انت انسان مش معصوم من الغلط. المهم خد قرار في كل حاجة في حياتك. ناس كتير اتكلمت عن كيفية اتخاذ القرار الصح، دلوقتي هبين لك كيفية اتخاذ القرار فقط سواء صح او غلط، وهبين لك كمان ان مفيش حاجة اسمها قرار غلط. بالنسبة لي القرار دايما مسؤولية. ليه اخاف من المسؤولية؟ علشان انا ضعيف؟ لا، انا مش ضعيف. لما اكون عاوز افكر في اتخاذ قرار معين اولا وثانيا، اولا بلاقي في ايدي ورقه وقلم، بكتب الحاجه او الشيء اللي عايز اخد فيه القرار، وعلى اليمين الايجابيات وعلى الشمال السلبيات. بفكر واكتب، بفكر واكتب. الجنب اللي تلاقي فيه كلام كتير والكفه بتاعته طبت، من الاخر كده نفذه. لو كان صح فهنيئا لك باتخاذ القرار الصحيح، ولو كان غلط هنيئا لك بتعلم درس في كيفيه اتخاذ القرار. ثانيا، احتفظ بورقة قراراتك علشان ترجع لها من وقت للتاني وتشوف الإيجابيات والسلبيات. لو استمريت في التجربة دي مثلا سنة أو 2 هتلاقي قدامك كم من الورق، بس لا، ده مش مجرد ورق، ده كم من القرارات الصح والغلط. اقراهم وتعلم منهم عشان تقدر تستمر في اتخاذ القرارات المصيرية القادرة على تغيير حياتك. خليني اقول لك مثال بسيط اوضح بيه موضوع الحلقه. في الماتشات لاعب الكره بياخد قرار التسديد او التصويب، يا ترى بياخد اللي هو عايزه او يحصل على ما يريد فكل تصويبه هو بيسددها؟ لا طبعا، ده حتى ممكن يكون الجون فاضي قدامه وما فيهوش حارس مرمى اصلا ولا يحصل على ما يريد، لكن لسه في فرص تانية كتير للتصويب وعنده 90 دقيقة غير الوقت الضايع. هو بس محتاج ياخد قرار التصويب كذا مرة وفجأة تتغير كل حاجة. انت كمان عندك عمرك كله، لو اخدت قرار التصويب مرة ما توقفش في مكانك او تخرج من اللعبة، عندك فرصة تانية دايما مادام عندك وقت. خلينا متفقين، اتخاذ القرار الصح لا يعلمه إلا الله. يعني ما تربطش السعي بالنتيجة، كل التعب مجازم به. الرضا في السعي وليس الرضا في النتيجة. عشان كده لو اتعلمت خطوات اتخاذ القرار، من رأيي ده مش الحل الأمثل، لأن كل واحد مننا عنده ظروفه الخاصة وإمكانياته الخاصة بيه. علشان كده كنت بقول في 3 طرق لحل مشكلتك أو اتخاذ أي قرار: طريقة غلط، طريقة صح، طريقتك الخاصة. فقط استخير العليم، استشير مقرب، فكر، خد القرار. ساعتها هتعدي بقرار ورا التاني، واحد صح وواحد غلط، مش مهم. في حكمة بتقولك لن يخوض أحدا معركتك، شمر وانزل. وبتقول ميلاني بيركنز بعد وصول شركة كانفا للعالمية يجب قضاء أكثر ما يمكن من الوقت في معرفة رؤيتك على المدى البعيد، لأنه بعد أن يكون لديك رؤية واضحة سوف تصبح كل القرارات الصغيرة أسهل بكثير يوما بعد يوم. يعني على قد ما تقدر تقضي من وقت في التفكير في أهدافك ورؤيتك واللي عايز توصل له وتكون عليه في المستقبل البعيد، اعمل كده. ساعتها كل القرارات اللي هتواجهها هتكون سهلة يوم بعد يوم وهتقدر تتخطاها. مين هي ميلاني
بيركنز سريعا كده هي مؤسسة شركة كانفا في استراليا في مجال البرمجة وتصميم الجرافيك، وكان عمرها 24 سنة من فكرة بسيطة جدا. جات لها الفكرة في 2012 مع أصحابها لأنها لقت معظم البرامج الموجودة في السوق في الوقت ده معقدة وغير جيدة، رغم انها ما عندهاش خبرة في المجال ده ولا عمرها درسته، بس اخدت القرار وامنت بيه واشتغلت عليه، واصبحت شركة كانفا اول شركة استرالية تتخطى $1,000,000. مش بس كده، وصلت شركتها لوادي السيكون. دي قالت كمان: أعرف أن الشركة واستثماراتها تقدر بأكثر من $1,000,000، ولكننا ما زلنا صغار وهناك الكثير للقيام به، ويمكن أن نجعلها الأولى والأكبر على مستوى العالم في هذا المجال. وسلم لي على الحجج والأعذار. يا جماعة الجرأة حلوة في اتخاذ القرار، مفيش كلام. من المواقف اللي مش سهلة على الإنسان إنه ياخد قرار، رغم إن الحياة عبارة عن اختيارات وقرارات ليها نجاحاتها وليها عواقبها، لكن عملية اتخاذ القرار ما بتكونش صح إلا لو أدركنا أهميتها وعرفنا الهدف منها وعرفنا اللي ليها أثر فعال لحياة أي فرد وأي مؤسسة. كم من القرارات اليومية اللي بناخدها في اليوم من غير تفكير. خلي بالك، إذا لم تتخذ قرار في تيسير حياتك بالطريقة اللي انت عايزها، فانت بكده أخدت قرار أن يسيرها لك أشخاص آخرون، والقرار هو نقطة البداية في حل المشكلة. ومع ظهور المشاكل بتظهر أهمية اتخاذ القرار عشان تحل المشكلة وتخرج من غير خسائر، أو على الأقل بأقل خسائر ممكنة. قرر إنك تاخد قرار لا رجعة فيه، إنك إنسان إيجابي وقوي. لو عودت نفسك على اتخاذ القرار هتكتشف القوة البشرية المتجسدة فيك. اتخاذ القرار بيغير أشخاص وأسر وعائلات ومجتمعات، وممكن يغير العالم كله. وفي أمثلة كتير عاصرناها أو شفناها أو قريناها أو حتى سمعنا عنها. وخليني أكد تاني، ولما أخد قرار معناها إني أقطع كل الاحتماليات في الرجوع فيه. وقول لنفسك أنت هتمشي على القاعدتين دول: إذا عملت على ما تعودت عليه حصلت على ما تعودت عليه. لو عملت اللي أنت تعودت عليه هتلاقي النتيجة اللي أنت تعودت عليها. ودي كانت القاعدة الأولى. القاعدة الثانية: إذا لم تنتفع من الطريقة التي تقوم بها فقم بتنفيذ طريقة أخرى. يعني مش مطلوب منك غير إنك تاخد قرار للتغيير وتنفذه. معظمنا مش عاجباه حياته وعايز يغيرها. أحب أقولك مش هتتغير لوحدها، أنت اللي لازم تغيرها. في البداية هتلاقي الموضوع صعب، لكن بعد كده هتلاقي عقلك الباطن بيعملها كعادة، لأن القرار بيكون مبني على قيمك، معرفتك، إدراكك، خبرتك وتجاربك. اتعلم إنك تنمي العضلة الضعيفة عندك. اتعلم وزود إدراكك ومعرفتك وخبرتك للكون اللي حواليك. طيب إزاي ده كله؟ عن طريق إنك تاخد قرار وتنفذه للآخر. كلنا عارفين قصة الأستاذ اللي سأل الطلبة بتاعته: لو عندك 4 عصافير على الشجر وقرر 3 منهم الطيران، فكم عصفور بقى على الشجرة؟ كلنا طبعا عارفين المثل ده، وكلنا عارفين برضو ان ما كانش فيه حد عارف خالص غير طالب واحد بس، وهو اللي رد وقال هيفضل ال4 عصافير على الشجرة، لان اتخاذ القرار لا يعني تنفيذه. القصة دي بتلخص حياة ناس كتير مننا، زي المسلسل المشهور والمصنف عالميا من أفضل 10 مسلسلات في التاريخ، بريكنج باد. البطل فيه مدرس كيمياء منضبط نفسيا وأسريا، فجأة أخد قرار إنه يشارك أحد طلابه بعد ما اكتشف إنه مريض بالكانسر، ويدخل في مجال أول مرة يجربه، وهو تحضير بعض المواد الكيميائية وخروج بمنتج يسمى الميث، يشبه الكوكايين أو الهيروين، لكن المادة الفعالة فيه أقوى بكتير. وبيتعرض في المسلسل ده لكمية مشاكل وتصادمات تؤدي إلى الخطف والضرب وتهديد أسرته، بس يرجع ويكرر تاني إنه هيبقى أقوى حد بيصنع المنتج ده، وفعلا بقى رقم 1 في نقاء المنتج ده. وبيتعرض في نهاية المسلسل للقتل. هو فعلا مسلسل يستحق المشاهدة، لأن فيه كمية قرارات بتتاخد، في منها الصح وكتير منها الغلط، بس كان الغلط بيجي على دماغه في الآخر، بس كان بيتعلم منه وما بيكرروش. كان بيقوم من تاني ويكرر تاني ويتعلم تاني. وسلم لي برضو على الحجج والأعذار. عارفين ليه اتخاذ القرار مهم في حياتنا؟ علشان حاجتين: استغلال الفرص ورسم المستقبل. استغلال الفرص علشان كتير من الفرص ما بتستناش حد، لو أخدت القرار فيها ممكن تغير مجرى حياتك للأحسن، لأن أي نوع من التأجيل بيؤدي إلى ضياعها. أما بقى رسم المستقبل، إنك تاخد قرار واضح زي تحديد نوع الدراسة
الدراسة أو اختيار التخصص أو شريك الحياة أو نوع الوظيفة، وهتشتغل في بلدك ولا محتاج تسافر. كل دي خطوات انتقالية في حياتك محتاجة القرار حاسم، ومن خلال القرارات دي بتتحدد ملامح مستقبلك والطريق اللي هتمشي فيه. ابدأ بتقسيم القرارات الكبيرة لقرارات أصغر، بكده هتقلل المخاطر وتقدر تعدلها بشكل أسرع، وكمان هتتخلص من القرارات الصغيرة المملة في حياتك عشان تقدر تركز على القرارات الكبيرة اللي ما بينفعش تتقسم لقرارات صغيرة. وقول لنفسك ايه أسوأ حاجة ممكن تحصل لو أخدت القرار ده، وايه النتيجة المحتملة أو المتوقعة لو أخدت القرار ده. بعد كده خد القرار وما تبصش وراك، المهم انك أخدت القرار. وخلي بالك مجتمعاتنا معلمتناش ازاي ناخد القرار. الأسرة، المدرسة، الشغل. الأسرة اللي بتنهينا عن كل كبيرة وصغيرة معلمتناش ازاي ناخد القرار. المدرسة اللي بتقتل الإبداع والابتكار وبتعتمد على الاستماع الأعمى معلمتناش ازاي ناخد القرار. حتى الشغل اللي مبني على الرئيس والمرؤوس، افعل ولا تفعل، معلمناش ازاي ناخد القرار، لأن محدش هيعلمك، انت اللي هتعلم نفسك. علشان كده محتاجين نتعلم ونبني فينا ازاي ناخد القرار، لأن احنا أصلا ما تعلمناهوش. طب وبعد ما نتعلمه هنتعود عليه ازاي؟ انك تاخد قرارات كتير. التكرار سر من اسرار النجاح، وعشان نتعود على صنع القرار لازم تكون قوي وتتغلب على خوفك. ساعتها يبدأ وعيك وإدراكك ومعلوماتك تزيد، ويبدأ يبقى عندك حالة من الحكمة في اتخاذ أي قرار. ولو قراراتك فيها حيرة دي حاجة كويسة، لأن لحظات الحيرة بتعدل في الإنسان وبتطور عقله. يعني لما بتحتار بيبدأ عقلك بالتفكير وجمع المعلومات، وبيبدأ يحصل له تشغيل لخلايا أول مرة تشتغل. لأن صناعات القرار ما بتعتمدش على معايير علمية معينة، لأنها بتستخدم الحد المتوفر من المعلومات بالسرعة المطلوبة والجرأة المطلوبة. في حكمة بتقول إن الأذكياء هم الذين يحتارون، أما السطحيون لا يحتارون. خليك قوي، خليك قوي وانت بتاخد القرار، واختار الوقت المناسب للقرار ده، المتجرد من نظرة الناس وحكمهم وهيقولوا عليا ايه وهيبصوا لي ازاي. ما تمشيش مع الظروف وما تستناهاش، خليك انت الظروف. واخيرا عندما تقرر ان تبدأ الرحلة سيظهر لك الطريق.